Bonjour les biologistes, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah, في الحلقة هذه je vais expliquer qu'est-ce que c'est un QCM, quel est le type de QCM et les techniques pour répondre à choisir la bonne réponse. بالنسبة لل QCM, c'est le questionnaire à choix multiples. فهو عبارة عن واحد الامتحان متعدد الإجابات. عندنا عندنا لي تيب دو تيب دو QCM. عندنا السيستيم نورمال، عندنا سيستيم كنديان. الوغ بالنسبه للسيستيم كنديان هو واحد النوع من لو كو سي ام، تعدد الاختيارات، امتحان متعدد الاجابات. ف تحط لك السؤال يعني وكيتحطوا لك يعني مجموعه من الاجابات وانت كتختار لا بون ريبونس. الوغ بالنسبه يعني السلم التنقيط ديالو، ملي كتكون عندك لا ريبونس فغي كتكون عندك بلس 1، لا ريبونس كي فو كتكون عندك موان 1، وإلا خليت لاكاز يعني خاوية كتاخد زيرو. فما كاينش هو انك تقدر لا، حيت الا جاب لها مثلا قدرتي لا ريبونس يقدر تكون ديك لا ريبونس فو، دونك غادي يكون عندك موان 1. يعني لو سيستيم كنديان الا عرفتي الجواب فجاوب، ما عرفتيش الجواب خليه. بالنسبه كونتريرمون بالنسبه لو سيستيم يعني نورمال، يعني اللي كيخدموا به مجموعه من الدول. هاد السيستيم نورمال مثلا كتكون عندك مثلا ريبونس مثلا فغي صحيحه، واحد الاجابه صحيحه كتاخد بلس 1. ما عندكش اجابه يعني خاطئه، يعني عندك اجابه مثلا خاطئه فكتاخد زيرو، ما كتاخدش موان 1. يعني هذا هو لا ديفيرونس ما بين السيستيم نورمال و السيستيم كنديان. هاد ماشي بحال ليكزامان كلاسيك اللي كتعرفوه نتوما. يعني مثلا اكزامان كيكون عندك دي كيستيون اللي هما ديريكت كتجاوب عليهم، يعني هادو كونت يعني مختلفين على الكو سي ام. واحد الحاجه اخرى بغيت نشير ليها هو انه لا بليبار ديال لي زيكزامان فما كيتصحوش من طرف دي بروف، يعني من طرف الاساتذه، كيتصحوا بواحد لا ماشين او بيسمى بواحد الماكينه. داكشي علاش اصلا دخلوا هاد الامتحانات هادو الى الجامعه غير تهرب بعض الاساتذه من التصحيح يعني والاكتظاظ. فهمتوا؟ يعني عندهم بزاف ديال الاوراق، الا جيتي مثلا دير التحرير يعني تحرر مثلا شي اكزامان، شحال غادي يخصك ديال الوقت، شحال غادي يخصك ديال الاساتذه. يعني ديك الريزولطا تخرج في شهر، يعني كيتهربوا من داك الاكتظاظ في التصحيح وتيديروا يعني كو سي ام. هذا هو السبب الرئيسي علاش انه دخلوه للجامعات. اما اصلا كو سي ام راه كان ديال السيونس، اما دابا راه دخلوه العلوم الانسانيه، الضغوة، القانون. دابا كلشي كيستعملو على حسب داك الاكتظاظ. كتكروشي في واحد الخانه يعني اللي فيها الجواب الصحيح، فلا ماشين كتصحح لك بان ليها لاكروش يعني في الخانه الصحيحه راه تكون عندك بلس 1، ما بانش ليها غادي تكون عندك فو، دونك غادي تاخد زيرو. فبالنسبه للكو سي ام يقدر تكون ان سول ريبونس، يقدر يكونوا دو ريبونس، يقدر تكون 3 ريبونس، اون فوا نقدر نلقاو 4 ريبونس او لا وكان ريبونس، يعني ما كاينه حتى شي اجابه صحيحه. فوالا، هذا هو كو سي ام، يعني اختيار الجواب الصحيح. وكو سي ام كنديان هو نوع من السيستيم اللي كتخدم به كندا، داكشي علاش تسمى كنديان. بزاف هي اللي كتطبق داك السيستيم. فملي كتكون عندك مثلا ان فغي بونس كتكون عندك بلس 1، واحد لو بوان بلس 1 كتضاف لك. عندك يعني عندك ريبونس فو، يعني كيتنقص لك واحد، يعني كيتنقص لك واحد النقطة. وحاجة أخرى، بالنسبة لي كيستيون كاين اللي تيتسائلوا شحال يعني كيتحطوا ديال لي كيستيون. فلا ماجوريتي كيتحطوا 20 كيستيون، ويقدر يعني نوصلوا حتى كاين دي بروف اللي كيحطوا 30 بيرسون على حسب، يعني حسب لي برونش انت اللي داير انت. واحد لاستيوس غادي نشير ليه انه كاين بزاف ديال لي زيتيديونت
ما تيقراوش ديك لا غومارك اللي هي تري امبورطون، كتكون فوق دي كيستيون، فهي مهمة جدا. يعني كتكون اون غرا باينة، ضروري خاصكم تقراوها. اما كيكون فيها لا بون ريبونس، كلشي لا بون ريبونس، او بيان لي بون ريبونس. ملي كنسمعوا لا بون ريبونس تدير عندنا ان سول ريبونس اللي هي كي جوست. ملي كنسمعوا ملي كيقولنا البروف ديالنا لي بون ريبونس، سيدير عندنا بليزيور ريبونس، يعني مجموعه من الاجابات اللي غادي نجاوبوا عليهم. خدوا بالكم لان شحال من طالب يعني كيوقع في هذا المشكل هذا، كيسمع مثلا لي بون ريبونس كيمشي كيكروشي ليا، يعني كيكروشي لي واحد لاكاز. لا يقدر كاع ما يقولش لك البروف يعني كلشي ليا لا بون ريبونس. يقدر يعطيك يعني اسئله مباشره بين كل سي ام. كل سي ام راه متعد، يعني كيعطيك جواب كيستيون مع الاجوبه ديالو، يعني كتكروشي يعني اللي هي فغي. اون جينيرال بالنسبه لكل سي ام فكيعتمد بزاف على الفخاخ. يعني ما كتكونش هناك واحد الكيستيون اللي هي سامبل باينه، سيتادير سطحيه. كيكونوا هناك دي كيستيون اللي هما كومبلكس معقده، مثلا تقدر تلقى داخل السؤال واحد لو مو او واحد لو فيرب يقدر يقلب لك الجواب ككل، يعني داخل داك السؤال. اول حاجه كيف ما كتلاحظوا، يعني فاش كتعطاكم ديك ليكزامان دوكو سي ام، اول حاجه الطالب شنو كيدير؟ كيعرف بالهويه ديالو، يعني المعني بالامر. كيدير لو كود دو كونديدا بيان لو كود ابوجي اللي كيتعطاكم، يعني هذاك النيميرو ديال الطالب، بلس يعني لو كود ديال لو كلاس. كدير كذلك لو نوم ديالك، لو برينوم، يعني كلشي كيكون اون ماجيسكول، ما تكتبوش مينيسكول، كلشي ماجيسكول. الامور بسيطه لا كما تعتقدون. ان شاء الله راح تستفيدون في هذه الحلقه. فلي ماتيريال اللي ممكن تحتاجوهم في ليكزامان ديال كل سي ام هما لو كرايون، لا غوم pour faciliter la corriger et le stylo soit bleu soit noir. Éviter l'utilisation de fluorescence est strictement interdit, ne sont pas facilement détectés par le scanner. يعني ما كيقبلوش لو سكانير نهائيا، كيعتبروا زيرو. كيف ما كتشوفوا على الشاشه لا فوي ديال كل سي. كاين دو بارتي، كتكون لا بارتي الاولى اللي هي بيرسوناليزي، كتخص لي زانفورماسيون ديالك، المعلومات الشخصيه ديالك. لا بارتي الثانيه كتخص لا ريبونس، يعني الاجابه. الوغ لا دوغي ديال دو شاك بروف اختبار هي 30 مينوت. واحد الحاجه بغيت نشير ليها اخرى هي كيفيه وضع العلامه. يعني مثلا اللي اختاريتي الجواب الصحيح، كيفاش ان غادي نوضع العلامه على داك لاكاس. كيف ما كتلاحظوا يجب وضع العلامة أو تلوين داخل المربع دون تجاوز الإطار بهذه الطريقة. الطرق الخاطئة والغير المقبولة في الإجابة مثل هذا الشكل كما تلاحظون. يجب تجنب البلونكو، يعني استعمال البلونكو. يعني لا ماشين ما كتسكانيش داك البلونكو، يعني كتعتبر يعني البلاصة فيها البلونكو كتعتبر يعني داك السؤال خطأ. فعافاكم، بالنسبة للبورطابل et tous les appareils électroniques sont strictement interdits. سوف تعرضكم للعقاب من طرف اللجنة المراقبة. يرجى اتباع التعليمات المطروحة لكي تحصل على نقاط متميزة في إكزامان QCM. بون كوراج et bonne chance. ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو وتشتركوا في القناة باش هكا يوصلكم الجديد.